قناتكم المحبوبه، قناه كيمو كريمه. اليوم معكم برتقاله. اليوم معكم كيكه البرتقاله. خواتي ما تنساوناش، دعمونا شويه، فرحونا، الله يعطيكم الخير ان شاء الله. نقولوا بسم الله. المقادير تاع مرحله اولى تاع برتقاله واحده، هذه باش نديروها كطبقه الاولى، من بعد نكملوا الطبقات، نكملوا العجينه كيكه ان شاء الله. عندنا برتقاله واحده، عندنا 200 ملل من الماء عادي، 100 غرام من السكر. نجيو هنايا نديرو كاسرونه ونديرو الماء تاعنا يسخن. بسم الله، خليوه يسخن شويه ونرجعوا من بعد. ها هو خواتاتي كي بدا شويه يسخن نقيسوا السكر تاعنا 100 غرام. نقول بسم الله. كي يغلي لمده 5 دقائق ولا كي يغلي ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله باش نديروا الشرائح تاع البرتقال. ها هو خواتاتي من بعد ما غلى الماء لمده 5 دقائق دروك نحطوا شرائح البرتقاله هذه باش تعسل معنا، ونضعها كطبقه اولى. مالكي مع برتقاله بصح مليح. نو من برتقال. شرائح برتقال. ها هو خواتاتي، ونخليوها لمده 15 دقيقه حتى تعسل لغايه الغايه، ونرجع لكم ان شاء الله. شكرا. ها هو خواتاتي من بعد ما طابوا هاد حبه تاع البرتقاله دروك خواتي حطوهم هنايا. المول تاعنا نجيبو هكا، المول يكون فيه 26 سنتيمتر ولا 24 سنتيمتر. انت كي باغا تكبريها ولا ديريها صغيره، شوفي اختيار تاعك. انا درت 26 سنتيمتر. ونديرو البرتقاله تاعنا بعد ما طيبناها ستفوا كيما هكا. والماء باش نقول لكم، الماء اللي طيبنا خواتاتي فيه معسل، خليوه دوك من بعد نقول لكم واش نديرو به. بسم الله. المول 3 بالدهان المول 3 بالدهان بالزبده فرينه ورشينا فرينه والفرينه كملوا الحبه. هذه قطعت لي معليش جوج كلتم في الطياب. هاكا خواتاتي دروك نرجعوا ان شاء الله نكملوا. ها هو خواتاتي جات لكم من جديد باش نكملوا المقادير تاع عجينه كيكه. بسم الله. نقولوا 3 بيضات، 200 غرام من الفرينه، 80 غرام من مليلتر من الزيت، 200 مليلتر من عصير البرتقاله، هنايا 150 غرام تاع السكر، 2 خماره، لافاني، قرصه ملح، وهنايا قشور برتقاله. انا ما عنديش قشور برتقاله معليش، جبت قشور برتقاله غير شويه، كانت عندي غير حبه صغيره وزدت لها هكا كشغل يابس، برتقال يابس هكا بصح يجي شباب في الكيكه، يجي فيه لو شباب. نقولوا بسم الله. نجيبوا لي السكر تاعنا هكا، نقول بسم الله. ناخذ السكر 150 غرام، واللي بغى ينقص شوفوا على حسب كل واحد واختيار تاعه. ناخذ البيض، نقول بسم الله. 3 بيضات، هذه الثانيه وهذه الثالثه. نحطو فانيليا ملعقه صغيره، قرصه ملح. نقول بسم الله. دروك نجيبو الباطور تاعنا، سمحوا لي خواتاتي، باطور نضربو حتى يتجانس معنا المقادير. بسم الله. ها هو خواتاتي بعد ما بيض معنا
الخليط وجانس هاد الغايه. دروك نكملوها ان شاء الله بالباتور يدوي هذا. نقول بسم الله، نبقاو نضيف الزيت بسم الله غير بشويه ضربي هكا. صدقوني هاد الكيكه من اروع كيكات زعما، هذه اللي محبوبه عندي، شابه تجي شابه شيشه وفيها مقادير زعما موجوده في كل بيت وسهله، زعما تديها حتى الصباح خفه باش تشرب بها القهوه. هذاك اللي نوض بكري لانك ستة صايم. دروك نزيدو عصير تاعنا، سمحولي العصير تاعنا انا بغيت نخليه ثقيل، ما بغيتش نصفيه. عصير تاع برتقال 200 مليلتر ها هو. دروك نزيدو قشور برتقاله كما قلت لكم. هذا انا تاعي درتها كيما هكا، بصح حتى هذا مليح كيما القشور كيما اللي يكون هكا قاصح. شو تيبسوه البرتقال كي يكون في موسم البرتقال تقدري حتى تيبسي زعما كونتيتي كبيره تحتاجيها وكلشي هكا سخانه. نجيبو الغربه تاعنا، نجيبو خماره نوجد هاد الخماره. خماره فرينه عفوا، نديرو هاك، نديرو لا كونتيتي الاولى، نديرو الخماره تاعنا كخواتاتي، نديرو الثانيه، نخلطو. نجيبو ما تبقى من الفرينه. خواتي دي شابه هاد الكيكه، جربوها خواتي وردوا لي في كومونتير ان شاء الله. نجيبو المول تاعنا نوجدوه هنايا باش كي نكملوا الخليط ان شاء الله نديروها ديريكتومون الفرن يكون يسخن 10 مينوت من قبل، ولا بغيتي ديريها على البارد عادي نورمال لمده 50 دقيقه. طيب على خاطرها خواتاتي ما تحلوا عليها ما والو، بغيت تحلوا عليها تفقدوا الكيكه تاعكم بعد 35 دقيقه. 35 دقيقه عاد تحلوا الفرن وتفقدوا الكيكه تاعكم. كل وحده الفرن تاعها سبحان الله، كل وحده الفرن تاعها كيفاش يطبخ. نجيبو المول تاعنا، نقول بسم الله، المول تاعنا هكا، نقول بسم الله، ونفرغو خليط تاع الكيكه تاعنا هادي هكا. ان شاء الله جربوها خواتاتي وتردوا عليا في كومونتير تفرحوني ان شاء الله يا ربي. هاد الكيكه تاع البرتقال محبوبه كلشي من الجميع، كنت رايحه في موسم البرتقال هكا. نضعوها في الفرن لمده 50 دقيقه ونرجع لكم من بعد خواتاتي. هاو خواتاتي الكيكه تاعنا صاي طابت،
دروك نحضروا هذا ونرجعوا نوريكم الباقي ان شاء الله. شوف هذا العسل اللي عسلنا فيه حبه تاع برتقال، نزيدو عليها 100 ملل تاع عصير برتقال، نخليوها فوق النار 5 دقائق على نار هادئه من بعد تلقى. هاي اخواتي بعد ما طابت معنا الطورطه نجيبو لاصوص تاعنا، لاصوص اللي طيبناها 5 دقائق، ونبقاو هذا هو التزيين، هذا اخر نتيجه معنا. صدقوا لي اخواتي تجي هشيشه، تجي شابه، جربوها ردوا عليا ان شاء الله في كومونتير. الله يفرحكم ربي ان شاء الله. هاكا ولا تبغي دير فوقها نوا دو كوكو، انا ما كانش عندي موجود في البيت، معليش خليها هكا عادي نورمال هكا تجي شابه هكا. اخواتي ما تنساوش لايك سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ووصفات جديده ان شاء الله يا رب العالمين. وشكرا وربي يوفقكم ان شاء الله يا ربي.